فاش تختار لانفورماتيك خصك تكون باسيوني، دو خصك تخدم مزيان بوندون لا بيريود ديال لي زيتود ديالك، ميم دي زوتو فورماسيون، ما تبقاش غير محصور في داكشي اكاديميك، حيت فاش تدخل لو موند بروفيسيونيل اول حاجه ايطاب تلقى هو لو تكنيك. دونك هذاك لو تكنيك خاصك فريمون تمشي فيه مزيان باش فاش تدخل لو موند بروفيسيونيل تيكون عندك بزاف تاع لو شوا. الا كان مثلا ان اتيديون بقى غير في داك واحد التكنولوجي ولا هي داكشي اكاديميك، فاش يدخل لو موند دو طرافاي غادي يلقى بزاف تاع لي شوا، ولكن ما بقاش يدير داك لي شوا باسكو ما عندوش لي كونيسونس. صوفيا بن بوبكر، مهندسه الاعلاميات، مسؤوله مشاريع في شركه خاصه، واليوم نقول لكم كي درت ليها. في المود بروفيسيونيل ما تبقاش تلقى الوقت، تيكون عندك دي زونغاجمون اونفير لو بروجي اونفير لا سوسيتي، اي دوكو il faut vraiment travailler pendant la période ديال لي زيتود en extra. الانترنت تبارك الله راه ما كاين لي كور، لي ميني بروجي، لي كود، دونك كلشي كاين. كان لو سيستيم صعيب بزاف، كلشي تبدل اون فرونسي فيكو حنايا كنا تنقراو بالعربيه. الانترنا تحكيت في داك لاني، سي فري كو سقطت داك لاني. لا بروميير اني اون با لو دروا دو رودوبلي اي سيتي بور موا كيف بحال اللي قلتي صافي لو ريف تهرس. ابري داك ليشيك جو مو سوي دي صافي سي بون ندخل البريفي، ندير العامين تاع البريباراسيون وموراها ندخل الحسنيه اي سيتي لو كا. كانت فريمون القرايه صعيبه، لي مات لا فيزيك كانت صعيبه، مي سا نوبيش كنت تنبغي هاد لي ماتيير. لي كلاس بريبا تيعلمك لو سونس داناليز، تتحس براسك بان دماغك تيتحل تولي كبير كوم سا، وهذاك الشيء اللي قرينا سي فري كو ابري ما يطبقوش هو لو ميم بيان سور، ولكن داك لو سونس ديالو داك الشيء اللي تعلمتي فيه راه تطبقو في حياتك. باغ اكزومبل شي لاناليز فونكسيونيل باغ اكزومبل راه تنقد تطبقها حتى في حياتي، تقد تكون عندك واحد ليفينمون وتقول هذه راه خصنا ندير لك بحال هكا وبحال هكا وبحال هكا وبحال هكا، دونك راه سي اون اناليز، دونك راه سي ان ريزونمون اللي تيخدم. انا تنقول للمهندس واحد المشاكل، دابا مثلا لو كليون تيجي تيقول لك انا بغيت واحد لو سيستيم تيدير هادي وتيدير هادي وتيدير هادي، الوغ لا لو رول تاع فريمون ديال المهندس هو تيشد داكشي اللي حلم به داك لو كليون وتحطو في لو سيستيم دانفورماسيون. دونك خاصك فريمون يكون عندك واحد لو سونس داناليز، واحد لا فيزيون جلوبال على لي شوز باش تقد تحول له داكشي اللي هو حلم به تحولو لا رياليتي. Généralement, c'est surtout la communication orale et écrite. Écrire un mail في le quotidien ديالنا c'est pas la même chose que d'écrire un mail في البروفيسيونيل. شنو خصك تقول، شنو ما خصكش تقول، كيفاش تكسب الثقه ديالهم، حيت ديك الثقه ديالهم الا كسبتيها دونك لو طرافاي غادي يمشي دون فاسون فلويد. وليفولوسيون دو كارير، فاش نشوف فريمون انجينيور اللي عنده واحد لو سونس داناليز، واحد لو سونس دو ليدر، دونك تنقول له انت خاصك فريمون تمشي تو سكي اناليز اي ماناجمنت. فاش نلقى اون بيرسون اللي هي شويه ريزيرفي elle aime le technique، نقول لها توصيها دائما سير في لو تكنيك، باسكو في التكنيك راه سي اون اكسبرتيز. اتر ان جور اركيتكت تكنيكمون راه سي اون تري بون شوز. هذاك التوجيه اللي كانوا داروا لنا في التاسعه شنو دير، واش تونسمات ولا دونك كاين واحد التوجه حتى في لا سبيسياليتي ولا في ليكسبرتيز تاع لو ميتيي ديالنا. Pendant les périodes de stage, الواحد يغتنم الفرصة باش يتعلم لو ماكسيموم، que ça soit technique, que ça soit les soft skills، باش يشوفوا كيفاش يتعاملوا الناس في الخدمة، باش النهار فاش يدخلوا للخدمة يكون عندهم واحد un petit bagage ديال avoir confiance en soi، être à l'écoute، apprendre، حيت واحد يصغر راسو على ما فريمون يشد لا كومبيتونس ويشد ليكسبيريونس. فاش كانت عندي تقريبا 10 سنين مشيت حضرت لا سوتنونس ديال مون اونكل حتى هو لوغيا ديال لو اتش تي بي. جيتي امبرسيوني، شفت ديك لا سوتنونس وليكول كبيره. ابخي لا سوتنونس تصورنا بواحد البلاصه، وفاش دوزت لا سوتنونس ديالي انا في الحسنيه مشينا تصورنا في لا ميم بلاص. لا بروميير فوتو بقات باسكو سي انالوجيك كانت في بابيي، دوزيام فوتو باسكو سي نيميريك مشات ليا مع مع النيميريك.